قبل لا نبدأ حلقة اليوم من أقوى وأخطر المقاطع المرعبة، حاب أذكركم بشيء بسيط. إذا عجبكم المقطع لا تنسون اللايك والاشتراك عشان تدعمون القناة وتخلونا نكمل ونجيب لكم مقاطع يمكن ما تنامون بعدها الليلة. منتصف الليل في الفلبين، ناموتو نايم وهو نص صاحي. فجأة يسمع صوت نباح كلبه عالي ومزعج. قام بسرعة يدور في البيت كله حتى ورا البيت، لكن ما لقى أي شيء غريب. لكن لما رجع يشوف لقطات كاميرات المراقبة، شاف شيء مرعب يخليك تحس إنك ما تبي تنام بعدها أبدا. Hello guys, Aji ko pala. Ipapakita ko lang sa inyo guys kung ano yung nakuha ng CCTV namin noong 2019 pa. Ayan, October 14, 2019. So, ngayon ko lang siya binidyoan or pinakita sa inyo kasi hinanap ko talaga tong video na to, yung record ng CCTV namin noon sa bahay ng parents ko. So, ayan, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung nakuha ng CCTV namin. Tingnan nyo guys sa 10:29:17. Okay? Tingnan nyo dito, may lalabas dito na parang usok. Tapos mabilis siyang papunta dito. Okay, wait natin mag 17. Okay, wait lang natin 17 seconds. Ayun. Okay, back natin. 17. Tingnan nyo dito. Ayun. Tingnan nyo. Ulitin natin. 17. Ayun, sobrang bilis niya. Tapos yung pangalawang nagpakita siya is 10:30. Tingnan niyo dito, mag-20 dyan. Tapos sa time na to, parang lumalakad na lang siya. Tingnan niyo, parang usok. Tapos nawala siya dito. Balik natin. Ayan. Di ba? Sa mga hindi pa naniniwala na may mga espiritu talaga. اللي صادتها الكاميرا كان شكل أبيض غامض على طرف الشاشة اليسار، يبدأ يتحرك ببطء لليمين وبعدين يختفي كأنه ما كان، لكن بعد ثواني يرجع يبان من نفس المكان اللي اختفى منه، ويرجع يتحرك للخلف بنفس الطريقة اللي جاء فيها. السؤال اللي يطرح نفسه، هل هذا ظهور جن ولا شيء ثاني؟ وش فكرتك؟ مارك دوتي موسيقي، جته فكرة يسجل أغنية جديدة، لكن اختار مكان غريب، مدرسة مهجورة. وأثناء التسجيل ما قدر يتخلص من الإحساس اللي فيه إن في أحد يراقبه، إحساس ثقيل كأن العيون تحفر فيه. لكن قرر يكمل. والغريب لما رجع البيت كان ناوي يحذف التسجيل، قرر يطلع عليه قبل، وهنا شاف شيء بالفعل ما كان لوحده. Okay. Okay. I'm not gonna. I'm not doing this right. Okay. I can't even see myself. I don't know if this is okay. وانت تشوف المقطع ركز عند الدرج ورا مارك. فجأة يمر شيء شفاف يتحرك بهدوء وبلمح البصر يختفي. مارك وقتها ما كان يعرف إن فيه شيء وراه، لكن شكه إنه مو لحاله طلع بمحله. السؤال الحين، هل اللي شافه عفريت أو شيء ثاني؟ نزلت قناة على اليوتيوب فيديو مرعب من رحلة تخييم في ويدبي إيسلاند، منطقة طبيعتها خلابة في واشنطن بأمريكا، والجو كان بارد. قرروا يزورون فورت كيزي، حصن كان تابع للجيش الأمريكي، وصار اليوم متحف. المكان عليه شائعات كثيرة، ظلال تتحرك فيه كأن المكان مسكون. ريان ما كان مصدق بوجود الجن، لكن بعد ما شاف هالفيديو شكله بيغير رأيه للأبد.
شفتها؟ بعيد لك المشهد، بس انتبه، إذا رمشت ممكن يفلت من عينك وما تشوفه. أثناء تصوير ريان للممرات المظلمة داخل الحصن، صادت الكاميرا ظل أسود الجزء من الثانية قبل ما يحرك الكاميرا بسرعة. بالبداية ما حس بأي شيء غريب أو غير طبيعي وهو هناك، لكن يوم رجع وراجع اللقطات في البيت انصدم. السؤال: هل كان هذا الظل مجرد خدعة ولا شيء مرعب صادتها الكاميرا؟ هاللقطات اللي راح تشوفها نزلها آرفين على تيك توك بعد ما مر بتجربة رجف القلب وهو مسافر لمنطقة بافاريا بألمانيا. السبب؟ كان سامع عن قصة أناليس ميتشيل، البنت الشابة اللي ماتت بظروف مأساوية بالسبعينات، واحدة من أشهر القضايا اللي طردت جن المتلبس في التاريخ. في سنة واحدة بس خضعت لأكثر من 67 عملية طرد بعد ما هي وعائلتها أكدوا إنها مسكونة بشيطان. عارفين، خلال رحلته يصادف غرفة مهجورة توصف بالرعب، يقولون إنها كانت ملك لعائلة ميتشيل. الفضول غلبه، قرر يستكشف وبدأ يسجل، وبدون ما يدري إن اللي بيصوره بيكون أبعد بكثير عن مجرد مكان مهجور. عارفين يحرك الكاميرا وفجأة شيء يتحرك فوقه بين العوارض الخشبية، ظل غامض شكله مخيف ويرجف القلب. المنظر يوتر الأعصاب. والسؤال هنا: اللي صادته كاميرا آرفين كان جن أو شيء ثاني أخطر بكثير؟ ستانلي من أمريكا الجنوبية كان يحضر مسيرة للشاحنات وقرر يصورها وهي تمر، لكن اللي صادته الكاميرا خلاه وخلى مشاهدينه يضيعون من قوة الصدمة. فجأة شخصية غامضة تطلع من العدم بشكل ما يتصدق. كثير من مشاهدين ستانلي قالوا مستحيل أحد يمر بين الشاحنتين كذا، وفيه ناس يشوفون إن اللي صار ممكن يكون الجن له دخل فيه. لكن أنت وش رايك باللي صار بهالمقطع؟ صاحب المنشور على ريدت يقول إنه صور بجوال والدته أكثر من صورة بشكل عشوائي، لكن لما جلست الأم تشوف الصور بهدوء شافت شيء مرعب بشكل ما يتصدق. لحظة واحدة قلبت الصور من ذكريات عادية لكابوس حقيقي. في واحدة من الصور تطلع خلفه شخصية سودة تماما، ملامحها غامضة واقفة وراه، وبعد كم لقطة تختفي وكأنها ما كانت موجودة أبدا. وإيش كان هذا يا ترى؟ كيان حقيقي ولا مجرد صدفة؟ شاركني رايك بالتعليقات صديقي. هذا الشخص يقول إن بيته مسكون، حركات غريبة، أصوات، خطوات وضربات ما توقف، لدرجة أنه قرر يوثق كل شيء بنفسه. وفي مرة من المرات سمع صوت جاي من جهة الخزانة، جمع كل شجاعته ووجه الكاميرا، واللي سجله كان مرعب بشكل ما ينوصف. Uy, sí le siguen pegando. Y es que sí, o sea, literal me da un chingo de miedo. ¿Qué pedo? ¡Ah! ¡Ay! ¿Qué pedo? Uy, ¡ah! ¡Ah! O sea, vean, no puede pasarse nadie para allá porque está la tabla. Hay una tabla ahí grandota que cubre todo. O sea, no crean que nada más está puesta así, no. Cubre todo. No hay manera. Aquí obviamente no cabe nadie. إيريك وهو يمد يده ليفتح باب الخزانة ينصدم فجأة بوجه أبيض شاحب ملامح مرعبة، شعرها أسود طويل. إيريك تجمد مكانه من الخوف، ولما فتح باب الخزانة بالكامل ما لقى أي شيء. المقطع
لما انتشر على اليوتيوب خلى ناس كثير يخافون ينامون من بعد ما شافوا هالشكل. انت تقدر بعد ما تطالع هاللقطة ما تطفي الأنوار؟ شخص قليل أدب يحاول يصور صديقته وهي بالحمام، لكن فجأة صار شيء يخوف. لحظتها عرفوا إنهم مو لحالهم، فيه أحد ثاني معاهم. Sal. Enséñame algo. No, sin toalla. Sin toalla. بعد ما طلعت صديقتها من الحمام لمح شيء غريب ورا ستارة الشاور، وفجأة طلع كيان مرعب صرخ من كثرة الرعب وسحب الستارة وهو يرتجف، لكن ما لقى أحد. المقطع انرفع على اليوتيوب عام 2011 وأثار بوقتها جدل واسع. بس أنت وش رايك؟ هل كان حقيقي؟ الفيديو المرعب هذا جاي من مستخدم ريدت، يقولون إن تم تسجيله من كاميرات مراقبة استشعرت حركة غريبة في المكان. تخيل كاميرا ثابتة وما تتحرك إلا إذا حست بشيء. وش كانت اللقطة؟ بتشوفون بوضوح شخصيتين واقفين بلا أي حركة عند مدخل مزرعة أخت رافائيل. زوجها حاول يصرخ عليهم ويردهم بس ما تحركوا، ولما شغل أنوار السيارة عليهم اختفوا فجأة كأنهم تبخروا بالهواء. وإيش رايكم؟ هل كانوا بشر ولا شيء ثاني تماما؟ هذا المقطع المخيف نزل على اليوتيوب وتصور وهم يستكشفون بيت مهجور بالليل. المكان ساكن ومرعب، لكن المستكشفين صادوا مفاجأة تخوف بشكل كبير. ليه في مطر بسكوت؟ فجأة شافوا إن فيه أحد يراقبهم من قلب العتمة. بالبداية كان مستحيل تميز وشه، لكن لما نبطئ المقطع نقدر نشوف بنت صغيرة بعيون تتوهج بشكل مخيف واقفة تناظر فيهم بنظرة ترعب القلب. وش رايك؟ هل كانت فعلا طفلة ولا شيء ثاني ما له تفسير؟ المقطع هذا انرفع على التيك توك من واحد اسمه يوشني، والمصدر الأصلي للحين ما هو معروف. يبدأ المقطع بأب وولده يلعبون برا بيتهم باليابان، الجو عادي وضحك، لكن فجأة يصير شيء يخليك توقف أنفاسك. لا ترمش عشان ما تفوتك اللقطة. 3 1うわ冷てこっち見てイエーイ
Piece bah. شفته؟ قبل ما ينتهي المقطع يطلع لنا شكل وجهه غامض، يظهر الثانية بس يناظر من وراء الشباك، بس بسرعة يختفي كأنه مو موجود أصلا. السؤال اللي يحير، هل هذا جن يتبع الولد أو الأب، ولا هو جن ساكن المكان من زمان؟ وش رايك أنت؟ المقطع الجاي ما نعرف أصله بالضبط، لكن اللي متأكد منه أنه مصور بيد بنتين فرنسيات راجعات من حفلة متأخر بالليل. في البداية كل شيء كان ضحك وناسة، لين فجأة وسط الظلام طلع لهم شيء مرعب غير كل الجو. On regarde les étoiles. C'est trop beau. On n'est pas bien là. On n'est pas bien là. Ah. Qu'est-ce qu'il y a? المنظر مرعب، شكل شفاف وابيض واقف قدامهم بنص الطريق ثابت كأنه يراقبهم. البنتين يطالعونه والرهبة بعيونهم، وفجأة يركض صوبهم بسرعة، على طول يجرون بكل قوتهم. لكن الغريب يوم لفوا يشوفون وراهم ما فيها أحد. برأيك وش كان هذا الشيء؟ عابر سبيل أو بالفعل كان جن؟ وفي وسط الريف المكسيكي فيه فندق غامض صاير مسرح الأحداث ما تنفهم، أشياء غريبة تخلي الموظفين متأكدين إن المكان مسكون بالجن. غرف فاضية ينلقاها مفتوحة ومبهدلة كأن أحد دخل وعبث فيها، بس المشكلة ما فيها أحد أصلا. لكن في يوم من أيام أبريل الوضع انقلب مرعب. عاملة نظافة كانت تسولف مع زميلتها، وفجأة حلفت إنها شافت شخص واقف داخل وحدة من الغرف. الفضول غلبها، مسكت جوالها وراحت تتأكد بنفسها وتصور، وهنا بدأ الكابوس. Dijo que se veía una persona en la habitación 30 y le dije no, y me dice está ocupada, le digo se desocupó en la mañana y no hay nadie. Yo misma fui a ventilar esa habitación y ahorita que voy pasando por acá me doy cuenta que si es cierto se ve como que si alguien se estuviera asomando en la ventana. Vamos a ver qué es lo que pasa, vamos a ver qué hay ahí, pero se supone que no hay nada y sigue ahí viéndose. Aquí más cerquita, sí, miren, ahí se alcanza a ver una cara, unos ojos. Vamos a ver a esa habitación. Estamos subiendo las escaleras porque desde ahí es donde estábamos viendo que se veía. Aquí ya no se ve nada, a lo mejor por el reflejo de la luz. Y vamos a ver en la habitación. Aquí está la cama, porque esta es una habitación pequeña. Aquí pues no se ve nada. Y aquí está la tele, donde estábamos, donde se supone que se veía, pero no se ve nada. No entiendo por qué se ve. كأن وجه مرعب يطل من الشباك، يراقب العاملة بنظرات تثقل الجو برعب غريب. خطواتها تقرب أكثر، ناوية تفتح الباب وتفحص الغرفة، لكن الوجه اختفى كأنه تبخر قبل لحظة بس. وفجأة صوت خبطة تهز المكان ويخلي قلبها يطيح من الخوف. وهنا ينتهي المشهد. السؤال اللي شافته، هل هو جن أو شيء ثاني أخطر؟ قناة فلبينية اسمها ديفاز فلوج نزلت هالمقطع المرعب بعد ما كاميرا المراقبة في مقهى انترنت صادت شيء يخوف
ما له تفسير. Hindi naman eh. Kala ko nga si Bulag, nandito si Bulag eh. Eh, nandun naman sa kusina si Bulag, hindi naman siya yun eh. كل شيء كان طبيعي لين فجأة الأشياء تبدأ تتحرك من نفسها. المرأة ما عندها أدنى فكرة وش يصير، شيء ما صار لها من قبل كذا. تخرج تتصل بصديقها تحكي له، لكن ما أخذ كلامها بجدية. ورغم كذا ما تقدر تكتم إحساسها إن في شيء غريب بالمكان. تضب أغراضها عشان تخلص شغلها، لكن قبل ما تطلع شيء طاح عليها من المكتب فجأة خلاها تصرخ وتركض تهرب. وش تتوقع؟ كان ذاك الشيء. قناة يابانية معروفة بالتحقيقات في الأماكن المسكونة نزلوا مقاطع تخوف من مجمع سكني صار فيه مصيبة. لقوا جثة رجال داخل شقته وبجنبه كاميرا فيديو فيها مقاطع بعرضها لكم. الغريب الجيران يقولون كانوا يشوفون أشكال غامضة تمشي بالمكان، ويقولون يمكن الرجال كان يحاول يثبت إن بيته فيه شيء ما هو طبيعي. هنا هيرو قرر يدخل ويستكشف، واللي صادته الكاميرا شيء يجمد الدم. كأنها شكل غامض أو أحد يبين من باب مفتوح ويناظر مباشرة في هيرو، وهو ما يدري إنه مراقب. هيرو كمل تحقيقه بالمكان وما طول حتى بدأ يسمع أصوات غريبة بالشقة. قرر بعدها يشيك على لقطات الكاميرا اللي لقوها جنب جثة الرجال. كان متوقع ما يلقى شيء، لكن اللي شافه صدمه صدمة عمره.
على الأشرطة الكاميرا لقطت وجه مخيف يناظر، ووجه ثاني يطلع من الأرض ويناظر بعد. هذه اللقطات واللي صورها ايرو دليل قوي ان المكان هذا مسكون. بس وش رايك انت؟ في قلب اليابان بيت يلفه هالة خوف حقيقي، يقال انه يجسد القصة الحقيقية الواقعية للحقد او ذاك رج، اسطورة عن روح تملكها الغضب والحزن، تلتهم اي شخص يتجرأ ويتحدى اللعنة. شخص واحد قرر يكسر حاجز الخوف وراح يستكشف البيت متحدي كل الأساطير، لكن ببساطة اختفى من دون أثر. واللي عندنا اليوم لقطات مرعبة تم استكشافها على ميموري كارد، ونشرها حساب في اليوتيوب تكشف اللحظات الأخيرة من حياة المستكشف. خلال استكشافه للدور الثاني الباب يتقفل بقوة مفاجئة خلت قلبه يطيح من مكانه. حاول يجمع شجاعته، فتح الباب وما في شيء، وفجأة الكاميرا صادت شخص بشعر طويل. وقتها الكاميرا بدأت تشوش كأن في شيء يعطلها. هنا بدأ الخوف الحقيقي يسيطر عليه. بعد لحظات تقدم بحذر، المكان يبان فاضي، لكن فجأة ظهرت شخصية بشعر طويل وفستان أبيض، شكلها يذكرنا مباشرة بفيلم ذاك راج. هاجمتها بسرعة، والنتيجة كانت ببساطة إن هذا الشخص اختفى للأبد. وإيش رأيك؟ هل كانت مجرد أسطورة، ولا هذا دليل إن اللعنة حقيقية فعلا؟ إليس نشر سلسلة من المقاطع المرعبة اللي يصور فيها بيته يقول إنه مسكون. بحسابه بالتيك توك مسجل كل شيء يصير، ومن بين كل المقاطع اللي سجلها في مقطع واحد شد انتباهي بشكل كبير، وبصراحة حسيت بالخوف. No creerás lo que pasó esta noche. Son las 10 de la noche, con 20 minutos, y ya estaba durmiendo porque estos días tengo que madrugar y acabo de escuchar que alguien me susurró fuerte al oído. Una voz horrible, entonces eso me despertó. Aparte de eso también estoy sintiendo pasos, estoy sintiendo ruido. Y bueno, yo espero que esta noche sea muy tranquila. ¿Qué fue eso? Dios mío, ¿qué fue eso? Me arrebataron la cobija. Ay, Dios mío. Me arrebataron la cobija. No sé si salir porque estoy asustado.
Todavía se escuchan voces de la gente porque está muy temprano. Estoy temblando, estoy nervioso, súper nervioso. No paro de temblar. Les juro que estoy temblando, gente. Estoy temblando mucho. Ay, Dios mío, qué susto tan bravo. الغطا ينزاح عن إليس بشكل مفاجئ، وقبل ذا كله كان يسمع أصوات غريبة، ولما تشجع وقام وهو خايف ليتأكد ما كان فيه أي شيء. كل اللي شافوا مقاطع إليس أكدوا إن بيته فيه كيان شيطاني، أو لنقول الجن معاه بكل لحظة. لكن صديقي، أنت وش رايك؟ لو إنك مكانه وش تتصرف؟ قناة يابانية اسمها جاجا برو تي في راح فيها تشيلي تاما المعبد مهجور اسمه هاكجي، معروف إنه من أكثر الأماكن المسكونة واللي تطلع فيها أشياء ما تتصدق. وخلال جولته داخل المعبد بدأ يسمع صوت امرأة مخيف. هنا حس بخوف وقرر يقطع المغامرة بسرعة، لكن وهو راجع واجه شيء مخيف جدا.はい、ありがとうございました。では帰ります。さようなら。ركزت نظرك وشفته؟ تشيلي قفل الأبواب، لكن الكاميرا صادت وجهه أبيض شاحب يطل من فتحة الباب. منظر ترك تشيلي والمشاهدين بصدمة وخوف ما ينوصف. الكثير من المتابعين قالوا إنها روح امرأة شافوها أكثر من مرة تتجول في نفس المكان. لكن وش رايك؟ هل كان فعلا شبح امرأة ولا في تفسير ثاني أخطر؟ شخص اسمه وي كان جالس في بيته وكل شيء طبيعي، لين لمح حركة غريبة بطرف عينه. على طول مسك جواله وبدأ يسجل، وقرر يروح يحقق بنفسه من الشيء اللي شافه. This is on repeat. This happens over. And then the knocking happens. The knocking. There it is. And it just goes and goes until you tell it to stop. Can you stop, please? I mean, it's just right there. That's new. Okay. Whatever you are, you gotta go. And yeah, I don't like that. I don't like that at all. Goodbye. فجأة يطلع قدامها شيء أسود شفاف كأنه ضباب، له شكل إنسان يتحرك بهدوء وبلحظة يختفي عن الأنظار. بعدها بثواني ينسمع أصوات خطوات ثقيلة وضربات كأن أحد يقرب منه، والكرسي قدامه يتحرك رايح جاي لوحده. وفي المقطع اللي بعده وي كان في المطبخ يتصرف عادي قبل ما يصير شيء أغرب وأرعب. Go lie down. It's okay. Lie down. Stay. I've been doing this all morning and I don't have time for this today. Stop. Hey, buddy. I got too much going on. You gotta cut it out. Oh, shit. Okay. I'm just gonna set it up. Paper towels. And we'll just let the phone roll. Calm
فجأة باب القبو ينفتح لوحده، والأنوار تبدأ تطفي وتشتغل بشكل عشوائي كأن أحد يتحكم فيها. وي يحاول يقفل الباب أكثر من مرة، وبكل مرة يفتح لوحده. ولو ركزت كويس تلاحظ ظل صغير بحجم طفل يظهر ثواني ويختفي. وي يتشجع ويروح يقفل الباب، لكن ينفتح فورا، وهالمرة تقدر تشوف نفس الشكل واقف كأنه يراقبه. وبالمقطع اللي بعده كلبه بدأ ينبح باتجاه معين كأنه كابوس حقيقي. Leave. Stop. You gotta go. Shh, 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 shh. Calm down. What are you? Stop. Charlie, come on. I don't even know how to explain what I'm seeing. Holy hell. بشكل مفاجئ ينسمع صوت ضربات قوية على الشباك كأن أحد يحاول يدخل. وي يروح يشيك على الموضوع، لكن اللي يصدمك إنك تشوف أيادي من دون جسم. الأنوار تطفي من جوا، وبنفس اللحظة تشتغل الإضاءة الخارجية وكأن في شيء يتحكم بكل شيء. الأيادي تختفي. وي يقرر يطلع يتأكد، بس ما يلقى أحد. يقفل الباب ويلف. الضربات ترجع مرة ثانية، ولما يوجه الكاميرا يشوف نفس الأيادي بالضبط. وبالمقطع اللي بعده يظهر شكل مخيف ومرعب لأبعد حد. Yes. Hello. What is that? Who are you? I'm not gonna hurt you. Leave my lights alone. يظهر شكل أسود يطل براسه، ولما يروح وي ليتأكد الشكل يختفي تماما. كل اللي شافوا مقاطع وي ندموا جدا لما شافوها بآخر الليل لوحدهم، لأنهم صاروا خايفين جدا. وإيش رأيكم؟ شاركونا بالتعليقات. الفيديو كان لايف قدام آلاف من متابعين ريكي وزوجته. قرروا يدخلون مبنى مهجور معروف إنه مسكون، وبعد ما مرت 20 دقيقة من البث خطر ببالهم يسوون جلسة ويجا. لكن تبي الصراحة كانت أسوأ فكرة ممكن تخطر على بالهم. No, ya no. Tú dime, ¿a poco no sientes nada? Sí, pero ¿no quieres más? Sí, pues sí, pero tú estás jugando, yo no estoy agarrando eso. No más poquitas. Ok. ¿Qué otra cosa quieres que pregunte? ¿Tú sientes? Se siente algo aquí ya, ¿eh? ¿Estás aquí con nosotros? ¡Liz! ¡Muévete de aquí! ¡Muévete! ¡Muévete! أثناء جلسة الويجا صاروا يسمعون أصوات غريبة. أولها ضحكات أطفال خفيفة، بعدها طلع صوت أنين خفيف جاي من زاوية مظلمة في الغرفة. ريكي حاول يتأكد من الصوت، مشى بهدوء، لكن فجأة الكاميرا صادت وجه مخيف جدا متخبي ورا الملابس. هنا ريكي وزوجته فقدوا أعصابهم، صرخوا وركضوا يهربون من المكان تاركين البث شغال، ومتابعينهم بحالة رعب ما تنوصف. وإيش رأيك؟ تظن اللي شافوه حقيقي ولا شيء ثاني؟